خلف اتهام الرجال. إلى المناضلين والمجاهدين في جميع بلاد المسلمين أن اخلصوا نياتكم لله رب العالمين، وليكن جهادكم من أجل إعلاء كلمة الله، لا من أجل طائفية ولا حزبية ولا مذهبية ولا عنصرية ولا وطنية ولا قومية. أن انبذوا الطائفية، فلا سني ولا شيعي. واتحدوا ولا تختلفوا، واتحدوا ولا تختلفوا، ولا تختلفوا. خلف اتهام الرجال مش بالحق بأفعال، يخسى اللي حط غلال بيدك يا روح الروح، بيدك يا روح الروح. سلام الله عليك، سلام الله عليك، سلام الله عليك، سلام الله عليك، سلام الله عليك يا ابن حيدر، سلام الله عليك يا ابن التهامي، سلام الله عليك من قلب محتار ودمعي مثل ما فيض الغمامي. فلن قصة بها العالم تأثر، وصار الكون مما شاف دامي. معاناتك غدت في البحر والبار، ويعلم قهرها كل الأنام. مخططها الكبير دجال أعوار، ونفذها الخوان رؤوس النظام. من آل سعود قلبك كم تفطر، كوك في سجنهم بين الظلام. سلام الله عليك، سلام الله عليك، سلام الله عليك، سلام الله عليك. وجرمك يوم علاماتك بتظهر، وقولك مثل ضربات الحسام. لأنك ما رضيت باطل ومنكر، رموك أعداء ربي بالسهام. و70 شخص من أهلك بيسر، من آل سعود والعالم نيامي. وفي أرض اليمن ظلمك تكرر، قوك عفاش بسجنه يا إمامي. سلام الله عليك يا ابن حيدر، سلام الله عليك يا ابن التهامي، سلام الله عليك من قلب محتار ودمعي مثل ما فيض الغمامي. وهادي بعدهم يقصف ويدمر، ويرصد خطوتك بين الزحام. وحاول اغتيالك بس ما قدر، وكان الله لك حارس وحامي. وجا الحوثي وزاد الظلم أكثر، بدون أسباب يفجر بالخصام. و6 أعوام في سجنه بتؤسر، فأين العدل يا أصحاب المقام؟ سلام الله عليك، سلام الله عليك، سلام الله عليك، سلام الله عليك. وين العدل يا روح اتهام؟ احنا وجبال الشامخة من أرض القدس لبيت معك في الغيب، وبغربتك لهيبا حارقة، وأسود اللي بغزة تناديك. سلام الله عليك يا ابن التهامي. توالوا ضد أهل الظلم والشر، ولكنه كما بدر التمام. سقاه الله من علمه ونور، ونصره صار يتجلى أمامي. ومن
مشروع من الله في تنامي. سلام الله يوصل لبن حيدر، سلام الله على حسن التهامي، سلام الله عليه من قلب محتار، ودمعي مثل ما فيض الغمامي. لوحده لو غزا يرعب معسكر، فصوته كالمدد في الاقتحام. ميدي يا أرض ميدي، وخطواته قوية كالمجنزار، أسد مقدام من نسل الكرام. وين العدل يا سيوف التهام؟ احنا وسكور الجارحة، عروس الأفاعي نغير، عباب السجن حنا الأسود الفاتحة، عدربك حسن بنسير. سلام الله عليك يا ابن التهامي، ودك الخاينين في كل محور، فهذا الليث قايدنا الهمامي، وبشر أمة الإسلام وانذر، وجمعهم سوا دون انقسام. رجل ملهم وعالم ما تغير، فهذا قائدي كالغيث هامي، بحبه يا بشر اعتز وافخر، وكلا يفتخر بك يا إمامي. سلام الله عليك يا ابن حيدر، سلام الله عليك يا ابن التهامي، ومهما الفجر يا عالم تأخر، ظهوره حان ويزيح الظلام. يا رب يا رب اجمعنا سوا باتهامي، عجل لنا لقياه. يا رب ارحم قلب أحبابه، بعد الإمام مأساه، عجل لنا لقياه يا قادر، عجل لنا لقياه يا قادر، عجل لنا لقياه يا الله. سلام الله عليك، سلام الله عليك. أتاكم رجال لا يخافون في الله لومة لائم، قد أعدوا أنفسهم، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. قد رتبوا صفوفهم وجهزوا أكفانهم، ووضعوا أرواحهم على أكفهم، يرجون تجارة لن تبور، يحبون الموت حب اليهود للحياة. رؤوسنا ودماؤنا وأموالنا وأبناؤنا وأرواحنا جميعا فداك يا أقصى. لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى.